ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيلم النهارده هو فيلم كوري باسم بقاء على كده الحياة. يبدأ الفيلم بجون وو وهو بيلعب مع اصحابه، وفجأة كل اصحابه في اللعبة قالوله في حاجة خطيرة بتحصل. افتح التلفزيون بسرعة. بدأ يشوف الأخبار بتتكلم عن حالة جنون حاصلة للناس، وإنهم بيهجموا على بعض، حتى الأطفال بيهجموا على أهلهم، والناس بيخرجوا من مباني متدافعين وخايفين، والمنطقة كلها في حالة فوضى. وانصدم جون وو من اللي شايفه، وما بقاش عارف ايه اللي بيحصل، ده حقيقي ولا فيلم. وفجأة سمع صوت قدام شقته، بص من فتحة الباب ملقاش حاجة. فتح الباب عشان يشوف الوضع عامل ايه. فجأة في شاب زقه ودخل بسرعة، وقال له انا جارك. قال له ما يهمنيش انت مين، المهم اخرج بره يا كلب. وحاول يخرجه. وفي الوقت ده التلفزيون ذاع خبر انه السبب في ده كله هو فيروس خطير جدا، واعراضه هي عيون الناس بتبقى مليانة دم، ويبدأوا بالصراخ، ولازم كل الناس تفضل في بيتها وما تخرجش بره. جون وو خاف وجري جاب سكينة من المطبخ بسرعة، ووجهها ناحية جاره، ولقى إنه جاره مصاب فعلا، وبدأ يتحول لزومبي وهجم على جون وو، ولكنه زقه برا الشقة وقفل الباب بسرعة. وبعدها أمه بعتت له رسالة إنها مع والده في الشركة وهم في أمان، وإنه يفضل في البيت وينقذ نفسه. بدأ يقسم الأكل اللي في البيت علشان يكفيه فترة، وبعدها ربط جون وو الموبايل في الدرون، وحاول يطيره على ارتفاع عشان يلقط شبكة. لكن وهو مطير الدرون شاف ان المدينة اتدمرت ومفيش مكان حواليه مفيهوش زومبي، ولسه هيتصل. الدرون بدأ يفصل شحن، وبدأ يضيع الوقت بالألعاب. ولكن بعد فترة النت كمان فصل، وبالليل سمع صوت طلقات رصاص، فشاف ان لسه في شرطية على قيد الحياة، وان في زومبي بيهجموا عليها، ولكنها ما قدرتش تصدهم، وفي النهاية اتمكنوا منها وبقت وجبة للزومبي. وراح قفل الباب بخشب، ولقى ان الاكل اللي كان في التلاجة كله وقع على الارض ومبقاش فيه ميه، والاكل كمان قرب يخلص، ومبقاش قدامه حل الا انه يشرب خمور والده اللي كانت في البيت. ومن كتر الشرب بدأ يتخيل ان ابوه وامه رجعوا البيت، وان كل حاجة رجعت طبيعية. ولما فاق من الوهم كان مدمر نفسيا وفضل يعيط. وفجأة جاله رسالة صوتية من امه بانهم لقوا اخته وانهم في المصنع عند والده. وهم بيسجلوا الرسالة الزومبي هجم عليهم وبدأوا ياكلوا فيهم. وقرر جون وو إنه مفيش فايدة من الاختباء، وقرر مواجهة الزومبي. وفجأة الزومبي هجموا عليه بكمية كبيرة، وكل لما يحاول يهرب عدد الزومبي بيزيد، وبدأ يستخبى ويرجع للبيت تاني، وبصعوبة تمكن إنه يدخل شقته. وبعدها الكهرباء فصلت عن المنطقة كلها، ومن كتر يأسه قرر ينتحر. بس في الوقت دوت في ليزر أحمر اتوجه على وشه، وبدأ يتحرك على جسمه. وبعدين سلط على كلمتين في بيت جون وو، الكلمتين دول معناهم مغفل. وجون وو لما شاف الليزر حاول يقطع الحبل اللي كان معلق نفسه بيه، ولما وقع على الأرض كان لسه فيه النفس. وقف وبص في الاتجاه المقابل، لقى بنت معاها منظار شافته بيه. والنتيجة جون وو كان من زمان ما شافش نجين، ولكن سلوك جون وو خلى البنت تفتكر انه اكيد مش زومبي ولكنه مجنون. وقالت له الساعة 7 بكرة، انهم بكرة الساعة 7 يفتحوا البلكونات ويشوفوا بعض. وما قالتش في الوقت دوت ليه الساعة 7 بالظبط. ولكن في اليوم التاني جون وو اتأخر في النوم وصحي الساعة 11، ومن حسن الحظ البنت كانت بتبص من المنظار وقدرت تشوفه مرة تانية في البلكونة. وفي الأيام اللي بعدها قدروا يحافظوا على الطريقة ديت في التواصل. وعلشان تتشارك الأكل مع جون وو البنت نامت كرة بيسبول مربوط فيها حبل على البلكونة التانية، ولكن الطريقة دي منفعتش. وبعدين استخدم جون وو الدرون وقدر يحل فكرة التوصيل ما بين العمارتين. والبنت بعتتله شوية من الأكل اللي وفرته، وقدر يسد جوعه اللي استمر الأيام واداله بعض الأمل. وبعدين بدأ يطلع بالليل يدور على أكل. وصل لشقة جاره اللي كان دخل عليها قبل كده، شاف صورة جاره وطلع موهوب في تسلق الجبال، وخد من الشقة شوية أكل ولبس وجهاز لاسلكي. والجهاز ده كان مفيد جدا في إنه يتواصل مع البنت. وفي الوقت دوت هجم عليه الزومبي، بدأ يجري ناحية شقته بسرعة. وتاني يوم وصل للبنت الأكل وبعت لها جهاز اللاسلكي، وهما الاتنين أخيرا قدروا يتكلموا مع بعض. بعد مرور أيام بنت شافت بمنظار إنه المبنى رقم 8 المجاور ليهم مفهوش زومبي، فقرروا هما الاتنين يجروا لحد هناك ويستكشفوا المكان. البنت استخدمت حبل في إنها تتزحلق وتنزل من المبنى، وجون وو شاف البنت إنها مش شايلة في إيدها غير فاس صغير، وبدأت تقتل في أي زومبي يقرب منها. وجون وو نزل بسرعة علشان يساعدها، وكان هدفهم هما الاتنين إنهم يروحوا للمبنى رقم 8. ودخلوا المبنى بسرعة ودخلوا الأسانسير، بس الدور اللي طلعوه ما كانش آمن زي ما كانوا فاكرين، وقابلوا فوق زومبي كتير.
وشد جون وو شباك حديد ورماه قدام الزومبي. في عز الزحمة دي انفجرت قنبلة غاز من وراه، وفي راجل أنقذهم هما الاتنين، وبكده هما الاتنين هربوا وأخيرا قدروا ياخدوا نفسهم. والراجل قدم لهم أكل ومية ولكنهم ما كانوش واثقين فيه، فمرضوش يشربوا لما شرب الأول. وبعدين بدأوا هما الاتنين يشربوا مرتاحين وياكلوا لحم البقر اللي قدمه لهم الراجل. والراجل قال لهم خبر حلو، إن الحكومة بدأت حملة إنقاذ كبيرة مش هتاخد وقت وتوصل لعندهم. وفي الوقت ده حسوا بأمل كبير، الأمر اللي خلاهم يتأثروا جدا. وجون وو نام فجأة والبنت كمان حست بالنعاس، ومعداش وقت كبير وبدأت تغيب عن الوعي. وفي اللحظة دي الراجل خد البنت ودخلها أوضة، والبنت اكتشفت إن في الأوضة دي زومبي، وإنها هي مرات الراجل بعد ما اتحولت، وإن هو قدمها طعام ليها. والبنت قعدت تصرخ في الأوضة، وجون وو صحي على صوتها ووجه مسدس ناحية الراجل، ولكن فجأة انقطع الصوت من جوه الأوضة. الراجل فتح الباب عشان يتأكد، فمراته عضته من رقبته، والبنت ضربتهم الاتنين بالنار وماتوا. وصوت الرصاص سمع في المكان كله، وكل الزومبي هجموا على المبنى. وفي اللحظة دي هما الاتنين بدأ يظهر عليهم انهم بيودعوا حياتهم. وفجأة سمعوا صوت الهليكوبتر، وده اداهم امل للنجاة، وجريوا بسرعة للسطح ورموا قنابل دخان. بدأوا يقتلوا كل اللي يقف في طريقهم، وفي النهاية وصلوا للسطح ولكنهم لقوا الهليكوبتر مشي. وفجأة الزومبي كسر باب السطح ومجموعة كبيرة من الزومبي جاية عليهم، بدأوا يضربوا على الزومبي نار بكل يأس. وفجأة الهليكوبتر ظهرت وراهم، وجنود الإنقاذ قتلوا في الزومبي وأنقذوهم أخيرا. والفيلم ينتهي هنا. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة علشان تتابعوا فيديوهاتنا الجاية أول بأول. مع السلامة.